السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله في هذا الفيديو غيكون خاص ان شاء الله بالطلبة ديال الفصل الثاني شعبة الاقتصاد والتدبير، ايكونومي اي جيستيون. يعني غنحاول نعطيكم واحد الفكرة على لي موديول اللي غادي تقراو في لو سيمستر 2. يعني بالنسبة للمادة الأولى هي ديال لا ماكرو ايكونومي. بالنسبة لهاد المادة راه كتجي كمقابل المادة ديال لانتروديكسيون ا ليكونومي اللي شفتو واللي قريتو في الاس 1. يعني بالنسبة لهاد المادة يعني غادي تدرسو فيها كل ما هو متعلق بالايكونومي ناسيونال او يعني الاقتصاد الوطني. بالنسبة للدروس اللي غادي تشوفو فيها اللي هما اساسيين، يعني راه ساهلة هاد المادة. يعني غادي تشوفو فيها لا فونكسيون دو كونسوماسيون، لا فونكسيون d'investissement aussi، وعندكم l'équilibre macroéconomie keynésien، يعني لو موديل ديال كينز كيفاش تيشوف ليكونومي، يعني كيفاش تيحللها. وسي l'équilibre global واحد لو موديل ESLM. يعني هادو هما الدروس اللي كاينين في هاد المادة هادي. يعني راه بسيطة بزاف، ويعني يكون فيها التطبيقي غالب على النظري، لا بارتي براتيك يعني تتكون غالبة. بالنسبة للمادة الثانية لا ميكرو ايكونومي 2، يعني راه شفتو ديجا لا ميكرو ايكونومي 1 في السيمستر 1. هاد المادة غادي تشوفو فيها بالنسبة للدروس اللي فيها غادي تشوفو فيها يعني بصفة عامة هي كتهضر على لي مارشي. يعني تشوف فيها لو مارشي دو كونكورونس بور اي بارفيت دو سي بي بي. يعني غادي تشوف فيها لي كونديسيون ديال هاد المارشي هذا، هاد لو تيب دو مارشي، ليكيليبر ا كور تيرم اي لون تيرم. وسي غادي تشوفوا الانواع ديال لي مارشي الاخرين اللي كاينين، لو مارشي دو لا كونكورونس امبارفيت، لو مونوبول، كونكورونس مونوبوليستيك، اوليغوبول. يعني هادشي اللي كاين في هاد الماده هادي راه بسيطه بزاف، يعني ماشي شي حاجه اللي معقده. بالنسبه للماده الثالثه هي ديال لا كونطابيليتي جينيرال 2. هاد الماده يعني لا سويت ديال لا كونطابيليتي جينيرال 1 يعني اللي شفتو في الاس 1. يعني الدروس ديال هادي راهم ساهلين بزاف. يعني غتركزوا غيكون عندكم لي زامورتيسمون، لي بروفيزيون. هادو هما الدروس اللي فيها، واخا طوال شويه هما تيكونوا طوال شويه فيهم يعني تمارين بزاف، ولكن راهم ساهلين. يعني بالنسبه لي زامورتيسمون غادي تشوفوا لي تيب ديال كيفاش نحسبوا لي زامورتيسمون. عندنا جوج طرق، يعني لينيير ديغريسيف، يعني من بعد غادي تقراو هادشي ان شاء الله. بالنسبه للدرس الثاني لي بروفيزيون كتشوفوا لي تي بي، لي تي في بي، لي كريونس، يعني كاع لي بروفيزيون اللي كاينين. وسي الدرس الثالث لا ريغولاريزاسيون دو شارج. يعني هاد الدرس ما تيركزوش عليه بزاف، ولكن غادي تشوفوا حتى هو في هاد الماده هادي. يعني هادو هما المواد. وبالنسبه يعني كاينه الماده الاخرى هي الماناجمنت 2. بالنسبه لهاد الماده راه يعني ساهله، ماشي شي حاجه صعيبه بزاف. يعني غادي تشوفها بصفه عامه، غادي تشوف فيها لي تيوري دو ماناجمنت، يعني دوك النظريات ديال لو ماناجمنت. تيوري بالضبط لي تيوري دورغانيزاسيون، يعني غتشوفوا لي زيكول، لي ستيل دو جيستيون، يعني كيفاش يعني دوك العمال كيفاش تيستغلوا الوسط ديال الشركه وكيفاش تيخدموا. يعني تشوفوا ليكول كلاسيك، ليكول يعني مجموعه من سميتو فايول و تايلور. يعني غير شويه، يعني خص غير بنادم يفهم هاد الماده هادي، يسوي مزيان في ليكور باش يفهم، يعني يحاول يفهم شنو تيقولوا. يعني غادي الامتحان غادي يجاوب مزيان. بالنسبه للماده الاخرى هي لا بروبابيليتي، كتجي كمقابل الماده ديال لو ستاتيستيك ديسكريبتيف اللي قريته في الاس 1. يعني
غادي تشوفوا فيها لاناليز كومبيناتوار، يعني البروبابيليتي الاحتمالات، يعني ما بعيداش على داكشي ديال الباك، غادي تزادوا شي حوايج وحدين اخرين غادي تزادوا اللي يكون في هذه الماده هذه. يعني لاناليز كومبيناتوار ديجا شفتوه في الباك، يعني غتكون عندكم لا فاريابل الياتوار، يعني غتشوفوا الانواع ديسكريت كونتيني اوسي، ولي لوا دو بروبابيليتي اللي هما الحاجه الجديده، هذه هي الحاجه الجديده اللي عندكم في هذه الماده هذه. يعني بالنسبه لهاد لي لوا دو بروبابيليتي يعني غتشوفوا يعني راه ماشي شي حاجه معقده بزاف، غير خاص يتبع بنادم مزيان باش يفهمهم. بالنسبه لهاد لي لوا دو بروبابيليتي بغيت نقول لكم واحد الحاجه، يعني راه كاينه واحد الماده في الاستقوا ديال ليستيماسيون اي ليشانتيوناج، يعني غتشوفوها من بعد. هاد لي لوا دو بروبابيليتي غادي تحتاجوهم، خاصكم يعني تادابتيهم مزيان وتفهموهم مزيان، يعني حيت غادي تحتاجوهم في هاد الماده هادي. والماده الاخرى لا ماتيماتيك فينانسيير. بالنسبه لهاد الماده غادي تشوفوا فيها لي سويت اي لي سيري، يعني المتتاليات، يعني بحال داكشي ديال الباك اكزاكتومون. و لا ماتيماتيك فينانسيير هذه هي الحاجه الجديده في هذه الماده هذه، يعني غادي تشوفوا فيها لي زانتيغي لو طو دانتيغي، يعني شي حاجه ساهله بزاف ماشي شي حاجه اللي معقده. ما تسمعوش هاد لانتيغي لو طو دانتيغي راه يعني تجيكم شي حاجه اللي معقده، يعني راه ساهله بزاف ساهله. وسي لي ماتريس راهم ساهلين بساط ماشي شي حاجه، يعني هاد الماده صراحه ساهله كاع بزاف. وبالنسبه للماده الاخرى اللي هي لونغ اي تيرمينولوجي ايكونوميك 2، هاد الماده يعني راه على حساب كل بروف شنو تيدير فيها، يعني على حساب كل بروف شنو تيدير فيها. كاين اللي تيدير فيها الكونجيغيزون، كاين اللي تيدير فيها يعني العروض، يعني تيكون يعني خاص غير بنادم يدخل لو كور ديالها ويتبع مزيان مع البروف غادي يفاليديها، ماشي شي حاجه. يعني بالنسبه للفيديو ديال اليوم راه سالا، يعني هادشي اللي يعني حاولت، يعني بغيت نعطيكم واحد الفكره على هاد المواد اللي غتقراو في هاد لو سيمستر هذا في الاس 2. يعني نتمنى نكون فدتكم، واللي عجبو الفيديو ما ينساش يبارطاجي مع صحابو، ودعموا القناه واشتركوا في القناه. واللي عجبو الفيديو يضغط على زر الاعجاب، واللي ما عجبوش يدير ديسلايك، وبارطاجيو مع صحابكم، واشتركوا في القناه مجددا، ودعمونا باش نستمروا. يعني غيكون ان شاء الله مجموعه من يعني غنحاول نديرو يعني تمارين في هاد المواد هادو ان شاء الله، تمارين وتصحيح ديال الامتحانات. والله يوفقكم وبون شونس.